Salam alaikum, marhaba bikoum fi qanati Alam Fadia. Bienvenue sur ma chaîne Le Monde de Fadia. Aujourd'hui, on se retrouve avec une nouvelle recette. C'est une très bonne tarte aux poires et au chocolat. العشاق الشوكولاتة دونك غادي تلاقاو معايا اليوم وغادي نحضروا جميع واحد لا طارت كتجي لذيذه بالبعويد والشوكولات. بقاو معايا باش تشوفوا لي زانغريديون اشنو غادي نحتاجو باش نحضروا هاد لا طارت. اول حاجه خاصنا هي لا بات سابلي. دونك العجينه ديال الصابلي ضروري هي اللي غادي نحتاجو باش نحضروا هاد لا طارت كما كتشوفوا ضروريه. وغادي نحتاجو البعويد دونك لا بوار كوبي اون دو. انا كنديرهم تاع الكونسيرف وتقدروا تعوضوه بالبنان بوفي utiliser البنان. دونك 200 غرام دو شوكولا نوار ou bien au lait c'est au choix avec 20 centilitres de crème liquide. دونك 20 سنتيلتر ديال القشطه طريه. وغادي نحتاجو الا ما بغيتوهاش تجي عاليه غادي ديروا غير لا مواتي سينون فو دوبلي باش تجيكم ايبيز. دونك انا راه كنحتاج 400 غرام ديال الشوكولا بلس 20 20 40 سنتيلتر. اول حاجه كنديرها غادي تشوفوني راه كنوزع الحمص دونك البواشيش كنديرو في الاول قبل ما نديرها في الفران باش ما تنفخش بوغ ايفيتي ما بات سابلي بوغ كيل سو غونفل با. دونك سيرتو خصها ما تنفخش لكم وما كنبيكيش انايا لا بات سابلي بالفورشيت. كندير فوق منها سوا البواشيش وكتقدروا ديروا اللوبيا دونك الاريكو بلون باغ اكزومبل. ها نتوما غادي تشوفوا غادي نديرها في الفران دابا. ومن بعد ما خرجت من الفران كما كتشوفوا غادي نخليها حتى كتبرد. جو لاس غوفروادير ان تي بو et après je retire mes pois chiches ولا par exemple نقدروا نعوضوا البوا شيش كما قلت لكم باللوبيا par exemple اللوبيا البيضاء اليابسه. وغادي من بعد نحضروا جميع. واحد الحاجه ضروريه جي كومبليتمون اوبليي دونك رمضان خدم فيا جي كومبليتمون زابي que le mieux de utiliser le papier cuisson d'abord. قبل ما ديروها الطيب ديروا البابي كويسون وعاد ديروا فوق منه هذاك الحمص ولا ديك اللوبيا بوغ ايفيتي فو فويي لي تراس باش ما تجيكمش فيها هذوك لي تراس سينو سي با غراف فاصون غادي تكون مغطيه سخا كوفيرت دونك اون فوا ريان ابري. دابا غادي نحضروا الغاناش نقدروا نقولوا له لا غاناش ديال الشوكولا. اول حاجه غادي نديرها هي الكريم ليكيد. دونك غادي نخوي هذاك الكريم ليكيد وغادي نشعل عليه ونخليه حتى كيسخن مزيان عاد باش غادي نطفي من بعد العافيه. دونك جاريت لو فو اور فو. شوفوا هانتوما راه كيطبخ مزيان. غادي نقطع هذيك 400 غرام ديالي دونك 400 غرام ديال الشوكولات. وكما قلت لكم تقدروا ديروا غير لا مواتي ديروا 20 سنتيلتر دو كريم ليكيد اي 200 غرام دو شوكولا. انا حيت كنبغيها تجي عاليه وفيها بزاف ديال الكريم ليكيد وشوكولا سي بور سا جمي لو دوبل. وتقدروا كما قلت لكم ديروهم انديفيدويال ديروهم دي طارت فرديين ديال كل واحد بوحدو. صافي غادي نسخن مزيان هذاك لا كريم ومن بعد غنزيد عليه الشوكولا ديالي وغادي نطفي عليهم العافيه. جاريت لو فو دونك اور فو جو ميلونج بيان اي فوالا ناباج لي بريت لا غاناش لي بريت. دونك من بعد ما وجدتها صافي غادي ديريكتومون غادي نمشي باش نستف هادوك البعويد او البنان اللي كان عندي متوفر وبغيت نديرو سي او شوا ابري. عندكم الاختيار ديروا يا اما البعويد ولا البنان ولا تقدروا ما تخليوهمش هكا نصوصات تقطعوهم بحال اللي غديروا طارت بوم. سي كوم لا فاصون افير طارت بوم ابري سا فوتر شوا. دونك انا كنشدهم هكا كنوزعهم كنحط وحده هكا الوسط au milieu donc je vais poser voilà une au milieu وغادي نزيد عليهم من بعد هذاك الغاناش ديالي اللي انا وجدته بالكريم ليكيد والشوكولا. غادي نخوي عليها كامله نوزع داك الشوكولا والكريم وصافي. ومن بعد غادي نديرها في الفريغو غادي نخليها واحد ابوبري بلوس كو 2 heures 3 heures ابوبري. راه كتجي زوينه بالنسبه للسحور. انا راه وجدتها اليوم للسحور كتجي لذيذه. سي une très très bonne tarte donc je l'ai déjà préparée plusieurs fois et comme d'hab voilà les filles m'ont beaucoup demandé sur Snap et voilà elle sera dispo sur ma chaîne et très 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 facile وكتجي بنينه. نخليوها واحد quelques heures au frigo ومن بعدها هي دابا وجدات وهانتوما غادي تشوفوا. تقدروا مني تقطعوها تقدروا ديكوريوها كما بغيتو سواء تخليوها هكا سامبل سواء ديروا لي فيلي داموند ولا انا درت هذا اللوز كان عندي مهرمش موجود درتو هكا شويه من الفوق وكما كتشوفوا راه كتجي بنينه. وتقدروا ديروا لا كريم شانتيلي باغ اكزومبل من الفوق ولا هكا يعني اللي بغيتو. هذاك الشيء الديكوراسيون سي فوتر شوا. هانتوما كتشوفوا من الداخل ملي كتقطعوا راه كتلقاو البعويد لداخل
وشوفوا كيفاش كتكون راه بالشوكولا والكريم، راه كتجي بنينه. وإلا جربتوها ان شاء الله ما تنساوش في التعليقات تردوا عليا، وإلا عجبتكم ما تنساوش تبارطاجيو و لايكي اي بارطاجي اي دو فوز ابوني اي سيرتو اكتيفي لا كلوش، هذاك الجرس باش يجيكم دائما الجديد وتوصلوا به. السلام عليكم.